صافي ملي بغيت نردها الفوره الثالثه فاش درت ليها الزبده والملح حتى كتبغوا تقدموها، عاد كتردوها للكسكات فوق داك الزبيب وكتخليوها تفور. كتكون واجده كما كتشوفوا، راه ما كتلصق ما والو. كتكون كل حبه مفروزه. استعملوا النوعيه جيده ديال الشعريه، واستعملوا الزبده سبيسيال الا بغيتوا الشعريه تجيكم بنينه. واستعملوا، انا كنستعمل هاد العطريه اللي درت فقط كتجي رائعه، كتجي بنينه. هنا كما تشوفوا الدغميره راه وقفات في الزويته ديالها.